السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم حبايبي في القناة ديالي، قناة سلطان الحلويات. معكم أيمن. اليوم جيتكم خواتاتي بهذه الحلوى اللي هي حلوى جافة. شوفوا الشكل تاعها، الله يبارك ما شاء الله. لا قوة إلا بالله. كاطو ساك هايل بعجينة بنينة، وتقدروا تقولوا عجينة مختلفة شوية على اللي صابرين الموفين نخدموهم. ندخلوا مباشرة في المقادير. انا سميتها لي بغاسلي حجر البحر. خدمتها بالبيمو، ها هو المول اللي خدمت به. هذا المول راني خدمت به بزاف شحال من مره باش هكا كي تشروه تعرفوا واش تخدموا به وصفات، ومازال نزيد نخدم به وصفات ان شاء الله باذن الله كنا ملحيين. عندي 125 غرام تاع مارغرين طريه يعني درتها. عندي مغرف تاع سكر كلاص، انا درت كونتيتي قليله اللي يحب يضاعف. عندي حبه بيض، وعندي مغرف كبيره تاع العسل اللي نشروه من الحانوت العادي، هذا كنعسلوا به المقروض. وعندي علبه تاع كاطو بيمو راني رحيتها كامل وقسمتها على زوج. النص راح نديرو في العجينه، والنص الاخر راح نرمد فيه الكاطو هذا بعد ما يطيب. هنايا المارغرين كانت شويه بارده، كنت نسي نحل فيها شويه باش تتحلي. كنت نسيت من ما جبتهاش بكري من الفريجيدير. هنا درت رشه تاع ملح، ودرت لافاني، ودرت على راس المغرف تاع البيكربونات. هاد الحلوى صابلي هذا ما تجيش فيه الخميره، تجي فيه غير البيكربونات، ويجي بنين بزاف. تجي فيه هذيك البنه تاع البيمو، يجي مميز الذوق تاعو مع العسل هذاك. هاو البيمو هذاك اللي كنت رحيته، هذاك اللي رقيق غربلته خليته للديكور، والنص الاخر درته في العجينه. ها شوفوا شحال سهله. في رمشتين ديروها تكون ميم طون بنينه وذوق جديد يعني. ودوك نبدا نطم فيها بالفرينه حتى تنطم لي تبقى عجينه طريه، وميم طون ما تلصقش في اليد. كي تبدا ما تلصقش في اليد الاخرى تعرفوها بلي راهي واجده. حتى الشكل تاعها شوفوا الله يبارك شحال شباب. هذا الحجر تاع الشوكولا هذا كنت شريته يدير 15 ميل ل 100 غرام. بصح 100 غرام الله يبارك دير لكم كامل لا كونتيتي هذه تاع الحلوى اللي خدمتها انا. هو شويه غالي بصح بنين، جاي فيه الذوق تاع الشوكولا من الداخل. هاد الفكره كانت جاتني وليدي هذه جاتني في راسي. شفت هذوك ليمون حبيت نخرج حاجه مميزه شويه. خدمت هذا الشكل هذا وعجبوني، وحبيت نشارك معكم الوصفه هذه. هاي بعد ما نطمت لي العجينه شوفوا كيفاش طريه، ومن طون شوفوا ماش تلصق لي في يدي. هنا تعرفوا بلي لاباط صابلي تاعكم راهي واجده. وانا بديت نديها كديبول، ما حبيتش نوزن هنايا، قلت ندير عيني ميزاني ونعمر ديريكتومون. نحط في ليمول تاوعي. بعد ما كملت التعمار حطيتهم في السنيوه، دخلتهم في الفور على 180 حوالي واحد 10 دقائق 12 دقيقه طابولي. وهاد لا كونتيتي خرجت لي 16 حبه. هاد الزوج ليمون تعمروا سوا حبه شويه عجينه ما قعدتليش، يعني جاوني سوا قد هاد زوج تاع ليمون معناتها 16 حبه. واذا حبيتوا تضاعفوا المقادير ضاعفوا يجوكم 24 حبه. هنا راني نوريكم برك اللي ما عندهاش المول تاع السيليكون واش تقدر دير هكا براسليات بيديها. هنا راني عاودت لكم باش هكا تقدروا ديروا براسليات تحفوهم شويه وتسيو تخدموها. ليسونسيال ما تحبسوش. ميم الا ما عندكمش ليمون تقدروا ديروها، بصح صراحه بالليمون تجي متحوفه خير باينه. شوفوا هنايا بعد ما طابولي شوفوا جاو محمرين شويه، جاو شابين. وهنا وجدت شويه معجون فرغته من لابواط تاعو، ضربته شويه بالفرشيطه. وهاو الحجر هذاك تاع الشوكولا ملون هذاك اللي كنت شريته قلت لكم شريته 100 غرام 15 ميل 100 غرام. وهنا نرفد هذاك الكاطو تاعي نوسيه بالمعجون كما راكم تشوفوا. نوسيلو المعجون كامل بالبانسو، ومن بعد نرمدو في هذاك الكاطو اللي كنت رحيته بيمو، هذاك اللي كنت رحيته. هنا نسيستي هكا باش الحبه تجيني مفينيه وتجي كامل مغلفه بهذاك الكاطو باش يجوني الحبات شابين. باسكو لو ما ديروش هكا يبقاو بلاص يبان فيهم المعجون ما تجيش شابه.
لازم تنسيستيو شويه. وهنا الحجر هذاك تحطوا هذوك الشوكولا تحطوا كامل الوان باش ها شوفوا درت الخضر الاورانج الاصفر الابيض المارون الاحمر الازرق كامل ديروا كامل حبه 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 باش يجوكم الحبات شابين. نعاود لكم حبه واحده ثاني باش تشوفوا باش تفهموا الطريقه. بعد هنا كملتهم وحدي كامل ديكوريتهم حطيتهم في سنيوه. دوك تشوفوهم معايا في الاخر النتيجه النهائيه تاعهم. ما شاء الله يحمروا الوجه بريزونطابل يولموا للمناسبات للعراس للخطبات كامل. كما تعرفوا حنا مناسبتنا نحبوا بزاف الحلويات خصوصا الحلويات الجافه. وهاد وإلا ما عندكمش الحجر هذا تاع البحر تاع الشوكولا تقدروا ديروا صوالح اخرين ماشي شرط ديروا هذا. واش عندكم ديروا ممكن تعمروهم بالشوكولا طارتيني بالمعجون كريمه الزبده المهم واش عندكم ديروا. تذوبوا الشوكولا وديروا لهم. هاي شوفوا النتيجه النهائيه. هنا كنت حطيتهم في سنيوه درت لهم لي كيسات. شكلهم ما شاء الله يشهي وريحتهم الله يبارك هايله. ريحه البيمو مع ديك الزبده مع العسل مع يجيكم في البنه تاع الكاطو روس هذاك اللي تخدم بالكريم الزبده تجي فيه واحد البنه هايله. هنايا انا قسمتكم حبه. هذا الكاطو بزاف يول مع قهوه حليب ولا مع اتاي. شوفوا اللون تاعو اللون تاع البيمو هذاك ريحه العسل ريحه الزبده يجي بزاف بنين وخفيف مع القهوه. ان شاء الله يا ربي يعجبكم وما تنسونيش بدعاويكم خواتاتي. والفيديو هذا تشاركوا مع الحباب والصحاب. ودوك ما بقى لي غنقول لكم دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.